بس الماء في ركابي، قال لي الطبيب عندي الماء في ركابي. فين غادي؟ فين هو غادي؟ عرفتوا المذاق ديالها خطير، اقسم بالله، بحال النوتيلا مخلطه بالشوكولاته. عشان بعد عن المشاكل ونمي كل شد الطريق كيوقفني الجود. الرند. نبداو. C'est magnifique. يلا سير. Let's go. Vraiment هادشي ديال الزواج زوين، ولكن الزواج زوين في الاول. وسط الشوارع ناس كتيرة مروحين. ما تخرجيش من دارك، دابز مع راجلي وجالسه بوت هنا النبت، هادو هما العيالات. بغيتي تهلا في مرتك ملي تزوج، اول حاجة ديرها هي تفرض لها الشخصية ديالها قدام حبابك. انا مني يلاه تزوجت، خالته ضرباتني هي وراجل خالته، ضربوني وخرجوني من داري وانا في عمري 24 عام. كنازه خو جا دفن عليا في وسط الكنازه، باه ميت. ايوا الهضرة شله والسكات حسن. راجلي قبيح معروف. وراجلي ما هضرش، ما قال والو، ما قال حتى حاجه، ما قال حتى. والله يدينا في الضو. امين. ما نكونش ضحيه، الدور ديال الضحية ما كيمشيش مع العلاقات. انا نبكيش نبكي، انا نبكي ما نبكيش. الا هرب عليك ما تبقاش تبكي وتخنخني. شكرا على هاد الصدمة اللي ما نويتهاش فيك، والله ما نويتها فيك. هذوك les pages اللي مشاو جبدوا التصويره ديال ناصر، زعما اكتشفتي شي حاجة وكاتبين زوج ايمان كوين. انا مزوجه الرئيس ديال الكابون. تدخل في المعقول كيخرجوا واحد الجوج، شكون هما؟ هي اللوسه والعدوزه. ما كاينش اللي عبرني وما كاينش اللي حاشاه ليا. كاع الرجالة كيتزوجوا كيزيانوا كيولي بومب هاك. سبحان الله، حنا غير كنتزوجوا كتبان فينا مزوجه، ما كتبقايش عاطيه للعين والو. وانا كي جيتك. يا بعقلك خاصك عزين. يا انت مالك خضر انا. خضر ولابس صفر. المغرب تابعه في جديد شي واحد، انا تابعه تنقول الله يرحم باك تزوج بيا، هو تيقول لي ما قابلاش عليا امي. لا للحب. وكاينه العدوزه بحال قلتي stage الاخر ديال الكفر. العدوزه الا بغات تشريها لمرت الولد شنو كدير؟ كتخلي ولدها تا كيتم غادي طالع مع الدروج تيقرقب في السوارت، تتمشي تريح في القنت ديال الصالون تدير. ما تبكيش يا مراد. راه كتبع شي وحده سميتها ايمان، خرجت علينا خوتي هاد ايمان. سكر معاه فرض عليا امو مريضه يمشي قابلها. ماشي امي عكوزتي، ماشي امي، موت راجلي يشقى عليها راجل ولدها. حتى غادي نطلق. فاذا كتوصلني الورقة ديال الطلاق ديالي، ماشي هذه المصيبة، لا، المصيبة هي انني انا الورقة مدفوعة هذا الشهر، الوقيته اللي انا مع ولادي في تركيا. والله لا انا فهم وندادي وهو يقلع فوتادي. هو معول يخرجني. هذا لا يرضي الله، هذا كذاب. كيجيب لي الورد كيقول لي ما عمري نتفرق عليك، كنبغيك. شكرا على هاد الصدمة اللي ما نويتهاش فيك، والله ما نويتها فيك. ايوا الخوت، تيبان ليا هاد القضية ديال الايمان مشككه بزاف. المهم خلونا في les commentaires اشنو بان لكم. ما مسوقاش، مقابله اليوتيوب، مقابله التيك توك، مقابله الانستغرام، شنو؟ سمحي لي عبر على يماكم. ولكن راه ما كايناش شي عدوزه مغربية تكوني كتهضري في داك le contenu وغدوزها لك. والله الا لا عجبتني فيك العجوزة، عطاتك واش عطاتك وخرجاتك واخيرا. والله الا لا تستاهلي وبزاف. ايوا النصائح ديالك باش نفعوك. كنتمنى ايمان هذا الفيلم اللي شفتو دابا يكون ضحك. ها علاش تنقول لكم ما تثقوش في الصحابات. ها هي سباب السيدة صاحبتها. شتي النصيحة اللي نعطيكم البنات؟ ما عمركم ما تشفاو في الناس، ما عمركم ما تشمتوا في الناس. اويلي تي معنا في اللايفات ليل ونهار والراجل ناعس وتي معنا والراجل ما كيدويش. ها انت انا راه كنقرا القوالب وتجي تي زعما نتوما تقولبوني. ما وعلاش؟ او تال دابا عاد ناضوا والعدوزه والشيخ وكذا. داك le contenu اللي كديري ما يمكنش تكون la belle-famille مغربية. والو انا براسي كان كيسحب ليا ما عندكش la belle-famille. ايمان واش عائلة راجلك باقيين حيين؟ ما عرفت يعني مسوقينش. ما مسوقينش. ورا اختي راه ما خلاونيش ندخل سوق راسي، ورانا بارك والهضره توصلنا عباد الله. واليوم عاد قلتي دفلوا عليا وداروا ليا، نتوما راه ما كيتهضروش عندك هل راجلك. ودي حشمت نقولها لي. بالك داكشي ما هواش اش قلتك. ما كان شي buzz تتنوضي تديري هذيك الطانقه هنا وطانقه هنا، ويلي، وتنوضي تضربيها بتماكيه، تدخلي الكار للصباغه وتبداي je sais pas. وهادي راه حيران. حتى بدوزي خلى رأيه في هاد القضية وقال في هاد story سؤال تيحيرو علاش المؤثرين وخصوصا المؤثرات اللي تيقدموا نصائح للبنات والزوجات اللي تعلموهم كيفاش يتعاملوا مع الازواج ديالهم في البيت الزوجية هما الاولين تيطلقوا. شي حد عنده الجواب؟ قولوا لي. اودي خليوني ساكته، راه ما كنبغيش ندوي في بنادم. شكون هو الفنان ولا الكوميدي اللي كيضحكك؟ كيضحكني فركوز. مراد انت اخر مرة كذبتي امتى كانت؟ دابا شوية. فاش قلت لك كيضحكني فركوز. هذه اللي تيكملها الصح. قاصحة قاصحة، خلينا نحترمك. هاي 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 لا بالمخنن الاخر. امتحان صعيب وحاصل وكنحاول نفكر في الاجابة وعقلي. سكتك سبكتك سبطات الحمار شقر وعافاك. ها حين جينا، ها لا تقولوا ما جينا. الله يحفظكم الدراري، ديوها والله ديوها وتجيبوا لي بحال هاد البريكولات. بغيتي ترتاح في حياتك بعد من الصحيح. غريب امر المغاربة. شرب الشاي وتبرع مع الايام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، نهاية النشرة، إلى اللقاء. ديروا abonner.